خا خا حسا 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 خوابا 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 جیمتا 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 تحت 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 يا جيمبا يا جيمبا يا جيمبا باخواتا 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 تا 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 ها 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 باتا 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 ياها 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 تاها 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 نونتا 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 ها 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 يا هابا يا هابا يا هابا باها ألف باها ألف باها ألف باها ميم باها ميم باها ميم دال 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 ذال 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 جيم دال جيم دال جيم دال خا ذال خا ذال خا ذال را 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 ذا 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 جيم را جيم را جيم را خذا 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 خا حسا خوابا جيمتا تحت يا جيمبا باخواتا تا ها باتا ياها تاها نونتا ها يا هابا باها ألف باها ميم دال ذال جيم دال خا ذال را ذا جيم را خا ذا